السلام عليكم. اي واحد ملي كيجي واحد الضيف كيحاول يستقبلو احسن استقبال، احسن استقبال، ويحاول يوجد ليه احسن ما كاين، يحط ليه احسن ما كاين واحسن الفراش كيتجبد ديك الساعة وكيتحط. كياتيك ضيف، ضيف يعني كما تنقولوا بشر بحالك بحالو، كيجي كتوجد ليه احسن ما كاين عندك تتحطها ليه. لكن هذه المرة الوضع مختلف، راه جيك واحد الضيف وجي من عند الله سبحانه وتعالى، هو شهر رمضان، راه قريب ان يطق على الابواب، قريب يدق. حاول تستعد ليه وتوجد ليه وتستقبله احسن استقبال. شنو هو احسن استقبال؟ هو كلام الله سبحانه وتعالى، قراءة القرآن، الأذكار، الصلاة. ونحاولوا أننا الصلاة ديالنا تكون كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، حاولوا وكأنها آخر صلاة عندنا، نصليو بالخشوع ديالها، بالركوع ديالها، بالسجود ديالها، بالقيام ديالها، نعطوها حقها، وذكر الله سبحانه وتعالى وقراءة.